عندنا ربع حوانيت العقيد، رولز رويس، فيراري وبنتلي، بلا les jet-skis. وين كنتي ملوكه؟ وين راكي؟ كنت نقي السيراميك، كنت في الكراج. زين خاطرك ماني نديرو هذه مليار وصلت على النبي. جينا اليوم ننفذوا امر المحكمة بحجز الممتلكات الوالد تاعك. الوالد تاعي ونعيشوا احنا؟ ما فهمتكش خويا. انا خالي حبيب، خالي حبيب، انا حاصل. يا ودي يا رجامة، انا ماشي خالك ها ولا خالك الحبيب. خالي. هذا ولد اختي ها رامي، مبروك، راني جبته لك باش كاش ما تشوف لها كاش خديمه عندك. عندك 150 mille. في النهار؟ هاو في الليل. صبحك كاش مناسب. الله اكبر. اخوي. انا خو مرته. طيب رايك. انا ومرته خوت، دايرنا خوت هو تاني. à part جوج صوالح، هذه الودن نسمع بها الاذان وهذه الودن نسمع بها الشيبانيه كي تهضر. شباب راك تشوف فيهم انت شباب. هو راه يقول انا مانيش عارف. شوف فيها مليح. واه انا تعست عليك، قلت انت شباب. لا انت شباب. وحاجه والله الا تيتمان نتايا والله الا تيتمان. داي نايفك ولا يلبس نايفه عليك تما كيولي خوك عزيز. معك détective كونان، انا كل قضية نبدا فيها شوية، كي نعرف بلي كاين نتيجة نحبس باش الخدمة تقعد تطول. يعطيك الصحة. انت راك تخيل انك تفرج فيلمات ولا accepté كاش faux compte في الفيسبوك، حرز تخلص حرز. باغي تخلعني؟ نخلعك، oui، je comprends.